اي خلصت كل شي وصار البيت هسه يلمع. راح اروح اقله بلكي يودينا للمول على مود اطقطق صور وافيك على خواتي. حبيبي حتوري بلكي تودينا للمول نشوف الكرشمش الله يخليك. اولا مو اسمه كرشمش، ثانيا ايش عندك بالمول تحتفلين؟ ما اجيب لك بطل بيبسي وكيكات ام الربع، وهاي عندنا شجرة نبك بالحديقة نزينها. اقعدي وسكتي. لا لا الله يخليك الخاطري بس هالمرة، الله يخليك الله يخليك ودينا خاطري بس هالمرة ودينا. الله يخليك حبيبي ودينا الخاطري بس هالمرة. الله يخليك ودينا خاطري بس هالمرة ودينا. الله لا يخليني، كافي لطشتي اوديك بس بشرط ساعة واحدة ونرجع. هلا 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 هلا. قتلني وطردني بالشارع اللي ما يخاف من الله. صلي على النبي بسيطة، تعالي اقعدي وهسه نحلها. اهو هم جتي اخت البومة هسه وقتها كل يوم زعلانة، خب حظي. ليش هيك ابو جواد؟ مو هاي المرجية منك، لويش هيك كاتلها وطاردها؟ شو اسوي يا ابو كرار؟ اكلت راسي بالكريسماس. هيك السالفة عمي، حقك ابالي بس ثاني. يلا عمي خذ مرتك وروح احتفل، امرنا لله. يلا بعد ما عندك اي حجة هسه توديني. عمي ما يخالف، يلا مشينا. هاش قلنا ام الكرشمش؟ لو قاعدين وساكتين بالبيت مو احسن؟ هذا الازدحام ايش راح يخلصه؟ حتوري شوي انتظر حبيبي هسه يخلص الازدحام. لك هذا يخلص عمرنا وما يخلص الازدحام. هسه ارتاحيت ام الكرشمش؟ طلعنا من 2018 وصلنا بال 2019. غير كله من وراء اختك هي اللي اخرتنا. اختي مو؟ ليش دروحي؟ عود خلي بابا نويل يرجعك. خب حظي هسه شلون اني اطقطق صور وفوقها خربط لي وجهي وفوقها سنوني تكسرت وقمت ما احسي عدل. يلا ما يخالف اهم شي وصلت، راح اطق صورة.